عزبه. عارفه يعني طنيا مهمه ونجمه وكل ده تمام معترف بيه والله. ما بعرف. لا وناس بتحبك وليكي مكانه خاصه وكده. عارفه دايما يقولوا في مصر ناس تقعدي معاهم يقول لك ايه، انا اسمع فيروز الصبح عشان اهدي اعصابي قبل ما اقابل عواصف اليوم كله. وفي ناس تقول لك ايه، انا بقى منهم، انا اسمع فيروز بالليل في اخر النهار دلوقتي بعد ما اخلص الشغل هرجع مثلا وانا راجع للبيت اسمع فيروز العربيه عشان انسى الزحمه اللي حصلت اغسل نفسي كده. دي اغنيه اللي هي بتعمل غسيل يعني، دي من الفئه بتاعت الواحد يسمعها وينسى كل اللي مر بيه. غسيل كلاوي بقى. لا غسيل قلب. غسيل قلب شديدة العزوبة. تسلم يا رب. حقيقي تسلم.